السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي في كل مكان؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وصحة وعافية. النهاردة هنعمل مع بعض حلويات سهلة وسريعة. زي ما انتوا شايفين اللي انا عملتها دي، عملت عصير فراولة عادي، وحطيت عليه معلقتين نشا، وحركتهم كده على البارد وحطيتهم على النار، عملوا ربطوا كده زي ما انتوا شايفين، وحطيتهم في الكاسات والحاجات اللي انتوا شايفينها دي. وهعمل طبقة تانية حلويات باللبن بس كده، سهلة وسريعة، وبتبقى طعمها تحفة والله. جربوها ان شاء الله مش هتندموا. دلوقتي انا خلصت الطبقة دي، هنسيبها ما تبرد خالص وهندور على الطبقة التانية اهو. برضو مع دي اللي انا حاطها دي معلقة دقيق والسكر حسب الرغبة. وهنزل برضو بمعلقتين نشا اهو، وكيس فانيليا. دلوقتي هدوب فيهم لحد ما يتماسكوا. كانت الطبقة الاولانية سايبينها تبرد خالص، ودي دلوقتي اهوت زي ما انتوا شايفين اهو. هنحرك فيها لحد اهي تجلت معانا. بس انا كنت زودت الدقيق والنشا الاتنين تجلوها خالص، فانا مش كنت عايزاها بالسمك التجيل ده. انتوا جللوا برضو، خلوها تبقى يعني مش متماسكه جو كده. اهو عملتها. ودلوقتي هنعمل الطبقه الثالثه. دي كيس جيلي، انا حطيته في كوب مغلي اهو. الميه غلت، نزلت عليه بالكيس لحد ما داب اهو. ونزلت عليه بكوبايه تانية، مج تاني ميه بارده اهو. دلوقتي بس بنقلب فيه لحد ما يدوب اهو. زي ما انتوا شايفين معانا هنزل عليه اهي بكوبايه ميه بارده وخلاص كده. دي الطبقه الثالثه اهي. هنحطها، هنصبها على الحلويات، وهنسيبها في التلاجة ساعة ما الجيلي يربط كده. وهوريها لكم دلوقتي. كانت جميلة، جربوها، سهلة وسريعة والولاد هيحبوها اهي. زي ما انتوا شايفين معانا بعد ما سيبتها ساعة الجيلي ربط اهو. جربوها يا رب تعجبكم ان شاء الله. مش تنسونا في الاشتراك واللايك ان عجبتكم الوصفة. قولنا رايكم في التعليقات. ربنا يجعلها بألف هنا وشفا على قلبكم يا رب، وربنا يجبر بخاطركم. مع ألف سلامة.